بهالإطلالة الخيال على البحر مباشرة. فيلا جديدة للبيع باسطنبول على المارينا. يلي بيعرف مجمع دينيز اسطنبول ليكم قابلنا على بعد خطوات. هاي الشط البحر امامنا، في شط سباحة هون. هذا المجمع، هذا المسبح، هاي الحديقة. هون في جنبنا فيلا تانية، المسبح مشترك بين فيلتين. الفيلا 6 غرف وصالتين، مساحة 480 متر. بدينا من الطابق العلوي، في مطبخ، صالة كبيرة. هون عنا غرفة ماستر. الطابق اللي تحته، وهي غرفة كمان ماستر. حمام، وهي المصعد داخل الفيلا. وهي الغرفة كمان ماستر. هون طابق المدخل. خليكن معنا بعد شوي بنشوف الفيلا من برا. كمان ماستر، في إلها باب على الحديقة الأمامية. المصعد، هذا المطبخ، وهي الصالة، مساحة واسعة جدا. هذا المسبح، بناء بهالشكل هذا. فيلا مثل عسقة. نرجع من المطبخ. هاي الحديقة الأمامية. مثل ما ملاحظين في عنا مدخل خاص للفيلا تبعنا، يعني هي ضمن مجمع بس إلها مدخلها الخاص. وهون بارك السيارات والحراسة.